سلام الله عليكم اخوتي اخواتاتي ومرحبا بكم في قناتكم وفي قصة جديدة. تصور معايا كتدخل لدارك وكتجلس في الصالون كتشرب كاس ديال اتاي وكتفرج التلفازة، وراك بحوالي نصف متر وسط الحيط اللي انت متكي عليه كاين هيكل عظمي ديال بنادم، وماشي اي بنادم، هذاك الاب ومول الدار اللي بناها بعرق جبينه. القصة ديال اليوم غتخلي اللحم ديال كيبورج. غادي نمشيو لعروسة ديال الشمال مدينة طنجة، وبالضبط الحي طنجة البالية. قصة عائلة عاشت لسنوات طويلة فوق جثة الأب ديالهم اللي قتلوه بدم بارد ودفنوه وسط حيط إسمنتي، وبقاو كياكلوا ويشربوا وينعسوا حداه بحال إلا ما وقع والو. كيفاش طاحت هذه الفكرة الشيطانية على الزوجة؟ وشنو هو السر الصادم اللي خلى الأبناء يشاركوا الأم ديالهم في قتل الأب كل هذه الوحشية؟ وكيفاش المخابرات المغربية والشرطة القضائية قدروا يفكوا لغز اختفاء دام لسنوات طويلة. اليوم غادي نغوصوا في واحدة من أبشع الملفات الجنائية اللي عرفها المغرب في العصر الحديث، وهي القضية اللي تصدرت العناوين الإخبارية العربية والعالمية. الخيانة والغدر فاش كيجيو من براني كيكونوا قاصحين، ولكن فاش كيجيو من شريكة الحياة اللي شاركتي معها الفراش والملحة والطعام ومن ولادك اللي كبرتيهم من دمك ولحمك، هنا الصدمة كتولي مضاعفة. اليوم غادي نحكيو القصة الكاملة من طقطقة السلام عليكم، وغادي نكتشفوا التفاصيل السرية ديال التحقيقات وكيفاش تفرش هذا المخطط الشيطاني. الضحية هو رجل مغربي مكافح بحال كاع المغاربة اللي كيتقاتلوا مع الزمان باش يضمنوا لولادهم لقمة العيش وعيشة كريمة. هذا الراجل قدر يجمع الفلوس ويبني منزل في حي طنجة البالية، وهو حي معروف مدينة طنجة. كان كيظن بلي هاد الدار غتكون هي الحصن اللي غيتجمع فيه مع عائلة ديالو في الهناء والراحة. الزوجة كانت كتبين للجيران والأقارب أنها امرأة عادية، والأبناء كانوا كيكبروا تحت رعاية الأب، ولكن وراء الأبواب المغلقة كانت الأمور مختلفة تماما. كانت هناك صراعات عائلية وخلافات مادية حادة، وحقد كبير تتزاد يوم بعد يوم في قلب الزوجة تجاه الرجل ديالها. واحد الليلة مشؤومة ناض صداع كبير وسط الدار، وهذه المرة الصداع ما كانش بحال ديما. النقاش تطور بسرعة البرق، وفي هذه اللحظة الشيطان حضر بقوة وعمل بصيرة ديال الزوجة ما فكراتش في العشرة وما فكراتش في الله، وقررت تنهي حياة زوجها. ولكن الصدمة الكبرى هي أنها ما دارتش هادشي بوحدها، جندات الأبناء ديالها الأربعة. تخيلوا معايا، الأم عوض ما تربي ولادها على بر الوالدين وحب الأب حرضاتهم على باهم. هجموا عليه كاملين كتلة واحدة، تغلبوا على القوة ديالو وقاموا بالتصفية الجسدية ديالو بدم بارد وبأبشع الطرق. الأب مات وهو كيشوف في عيون ولادو ومراته اللي غدروا به وسط دارو. هنا أي مجرم غادي يخاف وغادي يفكر يهرب ويلوح الجثة في شي خلا، ولكن هاد الزوجة كانت عندها واحد البرودة ديال الأعصاب خطيرة ومخيفة. فكرات وقالت إلا لحنا الجثة برا غيلقاوها البوليس وغنتشدو، لازم الجثة تبقى في المكان اللي حتى واحد ما يشك فيه. طاحت عليهم فكرة جهنمية بكل المقاييس. جابوا السيما والياجور والرملة ومواد البناء ودخلوها للشقة، واختاروا واحد الجدار في الركن ديال المنزل وقاموا بوضع جثة الأب تما، وبداو كيبنيو عليها الياجور والسيما بحرفية تامة حتى دفنوا الجثة بالكامل وسط الحيط وعزلوها على العالم الخارجي. وباش يزيدوا موهوا الناس اللي كيجيو يزوروهم، صبغوا الحيط بالصباغة وصاوبوا الديكور باش يبان حائط عادي جدا وما يثيرش انتباه اي ضيف او قارئ. ومن داك النهار بدا سيناريو الكذب والتضليل. فاش كيسولوهم العائلة أو الجيران فين غبر فلان، الزوجة بكل برودة وابتسامة صفراء كتقول لهم راه سافر على برا يدبر على راسو وما بقاش رجع، واقيلا غيسمح فينا ويسمح في ولادو. السنوات داز والأبناء كبروا وتزوجوا وعاشوا حياتهم عادي، كياكلوا ويشربوا ويضحكوا على بعد خطوات من الجثة ديال الأب ديالهم. ولكن عند الله ما كاين شي حاجة كتضيع، والظلم ظلمات يوم القيامة. مهما طال الزمان الجريمة الكاملة ما كايناش،
وفي الصيف ديال سنة 2024 وفي إطار الأبحاث والتحريات الدقيقة واليومية اللي كديرها المديرية العامة لمراقبة التراب الوطني بالتنسيق مع مصالح الشرطة القضائية في ملفات وقضايا مختلفة، بدات كتبان بعض الخيوط والشبهات حول هذه العائلة والتناقضات في قصة اختفاء الأب. المعلومات الاستخباراتية الدقيقة قادت المحققين مباشرة للمنزل، والشكوك كبيرة في وجود جريمة قتل قديمة ومخفية. صدر أمر من النيابة العامة بمحكمة الاستئناف بطنجة المداهمة وتفتيش المنزل. دخلت فرق مسرح الجريمة والشرطة القضائية والكلاب مدربة للمنزل في حي طنجة البالية، وبداو كيمشطوا الشقة تيتر بتيتر حتى وصلوا لواحد الجدار اللي لاحظوا تقنيين مسرح الجريمة أنه مبني بواحد الطريقة غريبة ومريبة. هنا بدات عملية الهدم، ومع أول ضربة فأس بدات تخرج ريحة الموت وظهر الكابوس اللي تخبى لسنوات. لقاو بقايا جثة وعظام الأب الهالك مخبية، والصدمة كانت قوية حتى على رجال الأمن اللي موالفين يشوفوا الجرائم. تم إلقاء القبض فورا على الزوجة وعلى الأبناء الأربعة اللي شاركوها في هذه الجناية الفظيعة. تم الاعتقال ديالهم، وبالتالي انتهاء مسلسل الكذب ديال سنوات بضعة أوان. هذه هي التفاصيل الكاملة لهذه الجريمة اللي هزات الرأي العام المغربي والعربي، واليوم متهمين كيواجهوا فصول ثقيلة بزاف من القانون الجنائي المغربي. القانون المغربي واضح وصارم في الفصل 393 واللي كينص على عقوبة الإعدام أو السجن المؤبد لكل واحد قتل عمدا ومع سبق الإصرار والترصد، وهذا الشيء كينطبق تماما على هذه الحالة نظرا للتخطيط المسبق والتعذيب والمشاركة وإخفاء معالم الجريمة بهذه الطريقة البشعة. هذه القضية كتخلينا نطرحوا بزاف ديال الأسئلة على القيم الإنسانية وفين غادية البشرية. كيفاش المرأة والأبناء ديالها يعيشوا سنوات مع جثة ورا الحيط وضميرهم ما يأنبهمش؟ العبرة واضحة، يمهل ولا يهمل، والعدالة الإلهية والوضعية ضروري غطاء المجرم وخا يبني على الجريمة ديالو 100 حيط وحيط ديال الإسمنت. حتى لهنا خوتي خواتاتي كتكون الحلقة ديال اليوم انتهت، وكنتمنى تكون نالت الإعجاب ديالكم. ما تنساوش تكتبوا لنا في التعاليق الآراء ديالكم وتدعموا القناة بلايك وجيم ومشاركة الفيديو مع أصدقاء ديالكم، وشكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله ودمتم في رعاية الله.